اذا شيخ القصير ايش ضارك يا فلان؟ اذا شيخ القصير ايش ضارك يا فلان؟ وخلى الناس تحكي وخل يقول القال. ادب عندي وكرامة وتربيه واخلاق، وشكو بيها اذا كنت اشتغل حمال. اريد ابن نظيف واطلع على الناس واسعى بخير وامشي وفوق راسي عقال. غلطان المثل، لازم تواسد شيخ. يعني شبيك تسمع عود هاي امثال؟ هاي قوية هذه. غلطان المثل، لازم تواسد شيخ. يعني شبيك تسمع عود هاي امثال؟ اول شيخ يمك من هو بالترتيب؟ من والله ابوها كان عنده دلال؟ شنو صنعوا له شيخ بمصنع الفنين وواسدها هذيك كلب العرب تختال؟ باطل هالكلام ولا تسولف عيب، الشرب بالروح من هالقال لك بشال. شنو يضرك اذا الانسان يطلع راس وتشوفه اصيل وعنده خوش افعال؟ ياهو علمك تضرب امثالك هيك؟ ما عندك دليل بهاي لا تحتاج. نعم هسه بديت من الصفر مضبوط، وضرب الكليال ابني تلف دربال، ولاويت الزمن يوم الشيوخ تخاف من مدت ايديها للي يريد المال، وكبرت الصيان وصرت صاحب جاه، وانت زعلت الارنب لو زعل عجبان.